مرحبا من جديد حسون النصفي رئيس كتلة الإصلاح، أهلا وسهلا بك. مرحبا بك. اهلا وسهلا. منين نبداو حسون؟ منين تحب نبداو؟ يلا نبداو بالازمه الحاليه. سمعنا مؤخرا الامين العام للمنظمه الشغيله نور الدين طبوب يقول انه رئيس الجمهوريه يشترط استقاله رئيس الحكومه كشرط للدخول في هذا الحوار الوطني المقترح. من جهه اخرى يرجع رئيس الحكومه يقول انه لا يهتم بالمعارك ضد طواحين الريح، ويقول انه استقالته غير مطروحه وانه استقرار البلاد يتطلب انه يكون على راس الحكومه التونسيه. ولينا ندوروا في حلقة مفرغة اليوم حسون النصفي، الحل بعدنا عليه برشا ولا اقتربنا منه برشا؟ هل ثم أمل أنه في قادم الأيام في عود نقعدوا نحكيوا على الأزمات هذه، نحكيوا على حلول والانطلاق الجدي في العمل اليوم؟ المشكلة أنك ما تنجمش تطلب حلول من أطراف النزاع، لأنه الأزمة اليوم تحب ولا تكره الأطراف متاعها، رئيس جمهورية، رئيس حكومة، رئيس مجلس نواب شعب، مجلس نواب، طبقة سياسية، أحزاب سياسية، رأي عام، إعلام، بكلهم أطراف اليوم في الأزمة اللي تعيشها البلاد. وبالتالي المفروض اليوم كنا ننتظروا أنه على الأقل دستوريا الشخص الوحيد اللي من المفروض يكون مؤهل لحل هذه النوع من الأزمات السياسية والخروج ببلادنا من عنق الزجاجة إن صحت العبارة، مش اقتصاديا واجتماعيا فقط وإنما حتى كيف تولي المسألة تتعلق بأزمة سياسية، هو رئيس الجمهورية. للأسف الشديد اليوم رئيس الجمهورية هو أحد أطراف الأزمة السياسية باعتبار إصراره على عدم قبول التحوير الوزاري الأخير لأسباب عديدة. وآخر ما سمعنا الأمين العام للاتحاد يقول أنه رئيس الجمهورية ما عادش طالب فقط التراجع على التعيينات تاع 4 وزراء ولا 3 ولا 5، ماناش إلى حد الآن ما نعرفوش بالضبط العدد، وإنما طالب رأس الحكومة أصلا معناتها. وأنا أعتقد أنه لو كان جات الحل في استقالة رئيس الحكومة والله تو ندافع عليه، أما أنا ماهوش هذا، مراش أنه هذا الحل. الحل أنه الناس تتحمل مسؤوليتها، الحل أنه الناس تقوم بأدوارها، والحل أنه الناس تترفع عن التجاذبات السياسية وتلعب دورها الحقيقي اللي مطلوب منها تلعبه، وما تكونش طرف في أزمة وما تزيدش تصعد الأزمة وما تزيدش تشنج الأوضاع وتأجج الوضعية أكثر من اللي هي متأزمة بخطاب متشنج، بخطاب متاع معارك. بلاد في حالة اليوم اقتصاديا واجتماعيا صعبة للغاية، تزيدها صراع بين رئيسي السلطة التنفيذية وغياب أي دور تحكيمي لرئيس مجلس نواب الشعب. أعتقد أنه أنا شخصيا لا أنتظر حلا في الفترة القريبة القادمة ما دام كل طرف متمسك برايه وما دام كل طرف يحب يلعب دور الضحيه ويعتبر نفسه انه ماهوش هو المسؤول على اللي وصل. هل من الطبيعي حسون الناس في انه اليوم وانت تحكي على الازمه الاقتصاديه والاجتماعيه هذه، الازمه الوبائيه، انه تقريبا لاسابيع عديده ما شفناش لقاء يجمع الرؤساء الثلاث اليوم، رئيس الجمهوريه، رئيس الحكومه، رئيس البرلمان، وحتى ما نعرفوش كيف تدار الملفات المشتركه اللي ما بيناتهم. هذا دور رئيس الجمهوريه الوحيد اللي نجم يجمع رؤساء الزوز. اجتماع دوري أسبوعي كان تعودنا به بين رئيس الجمهورية ورئيس الحكومة، غاب تقريبا 40 يوم. لقاءات مع رئيس مجلس نواب الشعب كيف ماهيش موجودة بالكل. اللي شفنا لقاءات بين رئيس المجلس والمنظمات الوطنية، رئيس الحكومة مع المنظمات الوطنية، رئيس الجمهورية مع رؤساء المنظمات الوطنية. أعتقد أنه هذا التمشي ماهوش كفيل باش يحل الوضع اللي وصلت له بلادنا اليوم. الوضعية أعتقد تتطلب حد أدنى من التحلي بالمسؤولية. نعاود ونكرر، التنازل راهو من شيم الكبار وماهوش معناتها مسألة صعيبة. ورئيس الجمهورية للأسف الشديد حطنا في وضعية صعبة للغاية، كنا نجموا ندركوها وكنا نجموا نتفاداوها وكنا نجموا نمشيوا إلى ما هو أهم وما ينفع الناس. للأسف الشديد غاب هذا الدور التحكيمي، هذا الدور المجمع عن رئيس الجمهورية في الفترة الأخيرة. وأعتقد أنه عجزت كل الأطراف وكل العقلاء وكل الشخصيات وكل المنظمات اللي حاولت أنها تقرب وجهات النظر، وبكلها خرجت عاجزة عن تقريب وجهات النظر بين رئيس الجمهورية ورئيس الحكومة. هل ما زال معنى للحوار الوطني اليوم؟ ما زال عنده معنى، وأنا نوجه دعوة للاتحاد العام التونسي للشغل باش ما يتراجعش على هذه المبادرة، بغض النظر على شكون شرعها. إذا كان رئيس الجمهورية رفض أنه يكون الراعي لحوار وطني، ينجم يكون الاتحاد هو اللي يرعى هذه المبادرة ويقوم بمبادرة تجمع كل الفرقاء ويكون فيها المنظمات دور رئيسي،
البلاد هذه ما تتحل مشاكلها كان بحوار مسؤول بين الأطراف الكل. ما نجموش بالخطابات الغير المباشرة وبالتهم غير المباشرة وبإلقاء التهمة ديما على الآخر. حتى واحد فيهم يقول لك أنا راني نتحمل جزء من المسؤولية، ولا واحد. الكل الأطراف اليوم حتى حد ما حب يتحمل المسؤولية، كل يربي في المسؤولية لغيره. هذا الشيء يطلب أنه الناس تقعد على الطاولة وتحكي وتتحاور وتتشاور ويحطوا قدامهم هدف معين. الهدف واضح، كيفاش نخرجوا من الأزمة السياسية، كيفاش نحطوا مع بعضنا برنامج اقتصادي واجتماعي ينجم يمنع البلاد في هذه الظرفية الحساسة. إذا كان رئيس الجمهورية رفض أنه يرعى مبادرة الاتحاد على مستوى تنظيم حوار وطني، الاتحاد معليه، أنا واحد من الناس هذا رأيي، معليه كان يمشي في هذه المبادرة، يمشي جوسكو بو إلى أقصى حد ممكن، ويدعو كل الأطراف ويحمل جميع الأطراف مسؤوليتها. ما فماش حل آخر في البلاد اليوم باستثناء الحوار بين الفرقاء وبين الفاعلين السياسيين. واضح. تفضل رياض. هل يمكن الاستمرار سحسون بمثل هكذا حكومة معناها مشلولة ومعطوبة؟ تعرف موقف رئيس الجمهورية مستحيل كان يقبل الوزراء لأداء اليمين الدستورية، وفي ظل وضع معناها اقتصادي واجتماعي صعيب، وهاك تشوف حتى الوضع الوبائي متطور وفما سلالة جديدة. هل الحكومة بهذه الهيكله وبهذا الشكل تنجم تستمر معناها في قادم الايام؟ انا لا اعتقد انه فقط الحكومه معطوبه اليوم، ماهيش كان الحكومه، البلاد كامله والدوله معطوبه ورئيس الدوله هو قيس سعيد. اللي يلزم يلقى الحل الرئيسي والاساسي هو رئيس الجمهوريه. هو طرح رئيس الجمهوريه، ما طرح حتى حل، طرح استقاله المشيشي، ما طرح حتى حل. هذا جاتنا عند بطريقه غير مباشره من قبل الامين العام للاتحاد العام التونسي للشغل. ولا اعتقد انه اليوم استقاله رئيس حكومه تجب تكون حل. استقالة رئيس الحكومة باش تعني تعطل كلي في دواليب الدولة، ونعرفوا احنا ايش معناتها تحوير حكومي وناس تبدا عارفه رئيس الحكومه خارج وحكومه باش تتغير، وسافوار هل انه فما امكانيه للطبقه السياسيه الحاليه ولمكونات البرلمان الحالي انها تتفق غدوه وتبدا حقيقتها لحكومه جديده. فما واحد اليوم ضامن انه رئيس الجمهوريه مش باش يدخل في معركه اخرى جديده مع رئيس الحكومه جاي بعد هشام المشيشي؟ حتى شيء ما عندنا من الضمانات هذه. المعركه انا متاكد انها لن تنتهي بين رئيس الجمهوريه ورئيس الحكومه مهما كان اسمه في هذه المنظومه السياسيه، بهذا النظام السياسي الهجين، بهذا النظام السياسي اللي ما يعطي حتى حد القدره انه يحكم وما يعطي حتى حد القدره انه باش يتحمل مسؤوليه الحكم. النظام هذا الميزه الاساسيه نتاعو، لا نحكم ولا تحكم ولا نخليه شكون يحكم. شنو رايك سحسونه في اللي حكاه مثلا اليوم حسين العباسي؟ اعتقد راك استمعت ليه في شمس اف ام، يقول اللي رئيس الحكومه يخوض معركه بالوكاله على حركه النهضه وقلب تونس وائتلاف الكرامه ضد رئيس الجمهوريه. وجهه هي شنو رايك؟ وجهه نظر، لكن المعركه ما بداتش اليوم، ما بداتش مع المشيشي. المعركه انا نقول لك وقتاش بدات من 23 ديسمبر 2019، منذ اللقاء اللي جمع قيس سعيد برؤساء الاحزاب السياسيه وقت اللي صارت المعركه بينه وبين رجل الغنوشي، وقت حكومه الحبيب الجملي، وقت اللي رجل الغنوشي رفض باش انه يمشي في مقترح رئيس الجمهوريه، وانطلقت من وقتها بدات المعركه السياسيه، وجات بعدها الفخفاخ، وجاء لقاء 31 اوت بين قيس سعيد ورؤساء الاحزاب السياسيه ليله الجلسه العامه الخاصه بمنح الثقه، ووقتها اقترح عليهم التضحيه بالياس الفخفاخ بطريقه الناس وقتها استغربت منها. وبالتالي المعركة ما هيش جديدة، المعركة متواصلة، والمعركة ما هيش مرتبطة بقيس سعيد ورؤساء الحكومات الحاليين، المعركة ترجع لبيجي قيد السبسي ورؤساء الحكومات اللي معاه، ترجع للمهدي جمعة ورئيس الجمهورية، ترجع لحمادي جبالي والمنصف المرزوقي. راهي معركة منذ المصادقة على هذا الدستور، المعركة بين رأسي السلطة التنفيذية لم تنتهي ولن تنتهي. عددت وانت العديد من الأمثلة حتى باستثناء العركة اليوم أو المعركة اللي بين رئيس الجمهورية وهشام الشيشي. إذن الخطيئة الأصلية وين؟ الخطيئة الأصلية المشكل في البلاد أنه الناس تقتنع بصلاحياتها الدستورية وتلتزم حدود حجمها اللي اعطاه لها الدستور. رئيس الجمهورية يعرف حدود صلاحياته وين تبدا وين توفى، مجلس نواب الشعب ورئيس مجلس نواب الشعب يعرف صلاحياته وين تبدا وين توفى، ورئيس الحكومه يعرف صلاحياته وين تبدا وين توفى. الدستور مفخخ سي حسين. اليوم الدستور مفخخ، الناس كلنا نعرفوه، وذاك علاش الدعوات المتتاليه لتغيير النظام السياسي في تونس اصبحت بصوت عالي، لكن هذا نعرفوه غير ممكن بالامكانيات الحاليه وبالقوانين الحاليه وبقانون انتخابي حالي وفي غياب محكمه دستوريه. هذاك علاش قاعدين ندعو عندنا مده
يجاو نقحوا القانون الانتخابي، يجاو نعملوا محكمة دستورية لفض مثل هذا النوع من النزاعات، يجاو نبدلوا النظام والمنظومة السياسية تماما قبل ما نوصل لتعديل الدستور. قانون الأحزاب يلزم يتغير، قانون الجمعيات يلزم يتغير، قانون الاتصال السمعي البصري يلزم يتغير، والقانون الانتخابي يلزم يتغير لإفراز طبقة سياسية أو أغلبية قادرة على الحكم، وخل تتحمل مسؤوليتها، وخلي وقتها تنتهي الأزمات. ولكن أيضا تحديد الصلاحيات، اليوم المعركة في تحديد الصلاحيات بين رأسي السلطة التنفيذية والزوز ومعاهم مجلس نواب الشعب في حاجة إلى محكمة دستورية. محكمة دستورية إلى حد هذه اللحظة ما نجحناش في تركيزها وما نجحناش في تكوينها، وبقات المسائل خاضعة لتأويلات من هذا الطرف أو ذاك. والمحكمة الإدارية وهيئة مراقبة الدستورية القوانين أكدت لك مؤخرا أنه ولا طرف في تونس ولا شخص في تونس مهما كانت مسؤوليته ومهما كان حجمه ومهما كان اسمه عنده صلاحية تأويل الدستور، وإلا هو الصحيح والبقية غلطي. هذا الإشكال اللي احنا فيه. طبعا عام معناها منذ افرازات انتخابات 2019 والمنظومه اللي جابتها على مستوى الاشخاص نعيشوا في واقع كونه رئيس جمهوريه، وهذا عبر عليه حتى في الحمله الانتخابيه نتاعو، غير معترف بالنظام السياسي الحالي. رئيس جمهوريه من اول يوم الى حد الان يرذل في الاحزاب السياسيه وفي البرلمان. باين السيد فهمتني، وانا نحترمه في رايه، هذا ماشي في ديريكتومون في اطار فهمتني عدم الاعتراف بالبرلمان والاحزاب السياسيه. الانسان ما يحبش الاحزاب السياسيه. في علاقه برأسي السلطه التنفيذيه وانت كنت تسرد في العركه الاولى ما بين حماد الجبالي ومحمد المنصف المرزوقي، هذه علاقه مرتبطه بالثقافه السياسيه الكامنه لدى العقل السياسي التونسي اللي الناس التو مازالت ما فهمتش مخرجات دستور 2014. السيد الرئيس حب يحتكر السلطه، واليوم نزيد ناكد او في حضورك انت الحكومه الاولى نتاع السيد هشام الشيشي ماهيش مستقله من المنطلق اللي فيها 11 وزير تابعين السيد رئيس الجمهوريه. معناها لغه الاستقلاليه هي منطق عباره معناها فيراج باش نحكم بطريقه غير مباشره. هذا اش علينا فيه. بقى اليوم فما خطر في البلاد. انتم بريتو الدستور قائم الذات وانتم مؤسسه تشريعيه في البرلمان. اليوم نشوفوا في خطاب يمزق في اوصال الشعب التونسي، وهذا من شانه باش ياثر على الاستثمار، وهذا من شأنه فهمتني باش يخلي صورتنا معناها مسودة وصورتنا خايبة قدام شركائنا وقدام الخارج. إلى متى من 2011 ونحن تو رجعونا الكاري نتاع 2011. فما مشروع نتاع مصالحة وطنية شاملة في البرلمان، فما مجموعة من النواب يخموا بصفة جدية في تجاوز معناها الإعاقة هذه اللي عايشينها مالوريزمون واللي ربي ابتلانا بها في تونس، باش نجموا نخرجوا في اطار ان بروجي نتاع مصالحه وطنيه من شانه باش يرفع الروح المعنويه لدى راس المال الوطني اليوم اللي شيطنوه دون بار، دوتر بار باش يدفع في اتجاه الاستثمار. فما في افكار اليوم في اطار الازمه الاقتصاديه والماليه اللي نعيشوها اليوم، فهمني اميستي دو شونج، اميستي دو كاش، حلال المجالات. نقعدوا نهار الكل ونحن متجاوزين الدستور ونستعملوا في الشعبويه المقيته فهمني، ونتهموا بالناس جزافا بالفساد والفساد والفساد. وانا اكبر انسان مقتنع للفساد هو الشماعه. الفساد راهو ينطق به القضاء. شنو الاجراءات اللي ينجم مجلس نواب الشعب التونسي الحالي في 2021 يحسن البلاد من المخاطر هذه اللي من شأنها باش تمزق اوصال؟ تفضل حسن الناس. نفس الوضعيه في علاقه بالمصالحه مع الوضعيه اللي نعيشوا فيها اليوم على في مستوى الازمه السياسيه، أنه يكون عندك أطراف أزمة اللي هم المفروض أنه تستنى منهم في الحل، باعتبارهم خصم وحكم ما ينجموش يعطيوك الحل. نفس الشيء يحصل في تونس في موضوع المصالحة ومسألة العدالة الانتقالية وتكليف وإحداث هيئة كان من المفروض أنه النتيجة النهائية اللي توصلها هي تحقيق المصالحة الشاملة بين مكونات الشعب التونسي. ووقت اللي ارتفعت أصواتنا سي محمد في 2016 وفي 2017 وقلنا بهذه الرئيسة لا يمكن الوصول إلى مصالحة شاملة لأنها جزء من المشكل، ولأنها جاية تعمل في سياسة مش عدالة انتقالية وإنما عدالة انتقامية بطريقة تسيير طرحت أكثر من إشكال، بطريقة تسيير كرست مبدأ الروح الانتقامية بين أفراد الشعب التونسي وروح التفرقة بيناتهم. والنتيجة واضحة للعيان. 11 عام بعد 14 جانفي، بعد التحول بتاع 14 جانفي 2011 إلى هذه اللحظة والناس تنتظر في مصالحة شاملة لم تحصل ولن تحصل بهذه الطريقة. المصالحة الشاملة يلزمك تجيب ناس بعيدة عن التجاذبات وبعيدة عن المعركة اللي حصلت قبل 2011 باش ينجم يكون حكم عادل. وقت اللي تجيب طرف هو عنصر من عناصر الأزمة وأحد أطراف الخصومة اللي موجودة في النظام السابق، تقول له هو باش تكلفه باش يعمل مصالحة، مستحيل أنه ينجح فيها. إلى حد هذه اللحظة نأكد لك
حتى الناس تحكي على مبادره وكذا، انا واحد من الناس ما ريتش الى حد هذه اللحظه. طلبنا اكثر من مره انه نمشيو في تعديل القانون، في تنقيح القانون، في اعاده نظر في قانون العداله الانتقاليه في تونس، على الاقل نخرجوا ونقطعوا نهائيا مع محصول في تونس ونتجاوزوا هالمرحله ونطويوا صفحه الماضي ونفتحوا صفحه جديده، باش ما عادش فما هالمنطق نتاع الانتقام اللي مازال طاغي الى يوم الناس هذا. والعباد تهدد في بعضها في الملفات، وعباد 10 سنين وهي ماشيه جايه على المحاكم في قضايا تم البت فيها في احكام نهائيه، واللي اليوم قاعدين يعيطوا لهم. هذا كل ما صارش ما ينجم يصير الا بتشريع جديد، بقانون جديد يقطع مع الماضي ومع التجربه الفاشله لهيئه الحقيقه والكرامه. أنا حاب نرجع الأزمة الأولى بين السيد رئيس الحكومة والسيد رئيس الجمهورية وانعكاساتها على أداء الدولة، خاطر المشكلات أقيمت بين الحكومات السابقة ورؤساء الجمهورية السابقين ما وصلتش هذا المستوى سيد حسونة، بالعكس ثم خلافات وعشناها مع يوسف شاهد أكبر دليل. لكن الحكومة كانت تقدم في مشاريع قوانين وعندها كتلة وعملت ياسر معناها أشياء في علاقة بالاستحقاق الانتخابي، نختلفوا معها ننتقدوها ولكنها كانت موجودة. هذه الحكومة لنا عندها مشكلة، ما نعتبش في الخلاف من كان السبب ولا كيفاش. رؤيتها الآن لإصلاح واستكمال مسار الانتقال الديمقراطي لا نرى لها، رغم أنها عندها كتلة برلمانية داعمة إليها كبيرة ياسر، عندها في حدود 140 نائب المرة اللي فاتت في التحوير الحكومي، ولكن لا تملك مشروع لا للهيئات الدستورية شفناه، لا لهيئة الإعلام، لا للمحكمة الدستورية، لا لغيرها. الآن شفناها حكومة متاع تسيير الشأن اليومي للدولة. يعني المفروض أنت حكومة تشتغل وكأنك باقي أبدا، ماكش تضع نفسك كأنك غدوة مش تخرج، خاصة وهو قناعة السيد رئيس الحكومة واضح أنه سيستمر في عمله. في المقابل كحزام برلماني شنو مشروعها من الخروج من هذا؟ في نفس اللحظة اللي تقول فيها السيد النائب أني لا أرى دورا تحكيميا للسيد رئيس مجلس النواب. فماش ايش معناه؟ ما ثماش، المفروض انه يلعب دور، ما فيش يعمل. المفروض انه رئيس مجلس نواب الشعب يكون بالمسؤوليه معنويا على الاقل، يكون يلعب دور لحل المشكل. هو مشكل، هو اصلا هو جزء من المشكل الموجود اليوم. علاقته المتوتره برئيس الجمهوريه ما خلتوش يلعب دور تحكيمي، وما ينجمش يلعب دور تحكيمي، وحط روحه في حلبة الصراع. واليوم الناس تسمع فيها ايش تحكي ولا تحكي، يخرجوا في المشيش يقول لك يعمل في حرب بالوكاله، لانه الحرب قلت لك قبل ما يجي المشيشي ما هو المطلوب الغنوشي الان رئيس مجلس النواب. طبعا والله انا الواحد من الناس لو كان تحبني نطلب منه طلب مباشر انه يستقيل من مسؤوليته، لانه رئاسته للبرلمان كانت جزء من المشكل في البلاد هذه، ماهيش حل. وما كانش حتى في أي لحظة من اللحظات من 13 نوفمبر 2019 إلى يوم الناس هذا لم يظهر في أي لحظة كانت كجزء من الحل. كلما ظهر الغنوشي، كلما تكلم الغنوشي، كلما برز الغنوشي إلا وبرزت معركة جديدة، إلا وبرز مشكل جديد، إلا وطرحنا أنفسنا في إشكالية إما داخلية أو خارجية. هذا اللي يشوفوا فيه اليوم على مستوى رئيس مجلس نواب الشعب. رئيس الجمهورية اللي كان من المفروض أنه يترفع ودستوريا طلب منه يكون مستقل عن الجميع وأعلى مرتبة من الجميع. علاش؟ باش ينجم يكون حكم بين الفرقاء. ما اختارش المشهد هذا، وحتى في إنصاته اختار أنه ينصت للناس اللي تشاطروا الرأي، لم ينصت إطلاقا لكل من اختلف معاه في وجهات النظر، وحتى اللي يحترموه ويقدروه ويعزوه وطلبوا من كل الأطراف أنه تحفظ مكانة رئيس الجمهورية. حتى الناس هذه اللي خطابها عقلاني ومتوازن ودعات منذ اليوم الأول للتهدئة، رئيس الجمهورية ما حبش يسمعها. رئيس الجمهورية يقول لك اليوم أنا ما نقعش مع الأطراف اللي بتفتعل الأزمات من أجل البقاء في السلطة ولو كان ذلك على جثث التونسيين. يقول أيضا يحكي على أطراف توزع في الأموال في الشارع لفائدة أغراضها السياسية. هو ما سماش، هو ما سماش. أنا نقول لك في آخر تصريحات رئيس الجمهورية في لقائه بعائلات شهداء محمد بن قردان وجرحى. قالوا انك معروف هاي نحطوها بالاطراف اللي تحكي عليهم توا. انت سمي وانا تو نسمي لك اطراف اخرى ينطبق عليها نفس الحديث. راس الافعى باين عاد حسون. شكون ولدي راس الافعى؟ يبدو اننا في لفعه بسبع روس، صح؟ ما عادش عارفينها شكون راس الافعى، ماناش عارفينه. يحكي على الاحزاب، يحكي على المجلس، يحكي على الكتل، يحكي على الحكومه، يحكي على الوزراء، يحكي على شكون؟ قال له انك معروف مفضوح يا تقول انك مش انكم انت يمكن اقرب مني للمعلومه ولموقف الرئيس وتفهموا اكثر مني. انا نحاول نفك رموز خطابات واحاديث وكلام رئيس الجمهوريه في كل مره نعجز.
على اني نحط الكلام نتاعو ونطبقه على شخص كل كلامه يحتمل تاويلات عديده، ويحتمل اني نحمله لرياض الجراد كما الخليفه كما المحمد كما الملاك كما الحسونه، يحتمل ما لا يحتمل. هذا مش دوره، المفروض انه يعطينا مباشره الاطراف. نرجع لك للسؤال اللي سالتني عليه. الوضعيه مختلفه خليفه ما بين المشهد البرلماني الحالي والمشهد السابق. الوضعيه تختلف تماما. في المده النيابيه السابقه صحيح صار صراع، لكن كانت هناك اغلبيه مريحه وواضحه، وكانت المعارضه في حدود 33 35 نائب. اليوم عندك معارضه ب 80 نائب، وعندك شكون يساند في الحكومه، وفي بعض الاحيان يختار موقع المعارضه وفي ساعه ما ينقز الى صفوف المعارضه، ما تفهموش اين يتموقع. اثنين، كانت عندنا حكومه سياسيه متحزبه، عندها احزاب دعمتها ومكونتها. اليوم انت امام حكومه مستقله، رئيس الحكومه عنده ديما هكا الهاجس بتاع ما عندوش كتله برلمانيه بتاعه، لانه اختار انه يكون مستقل عن كل الاحزاب السياسيه. الوضعيه رئيس الحكومه تحمل مسؤوليه، ما ينجمش يعلن عن لون سياسي، ما فماش حتى امكانيه. كيفاش يعمل؟ يا حبيبي الجملي قال راني ما نجمش نعمل حكومه متحزبه. هذاك موضوع. هشام المشيشي منذ اليوم الاول عمل حسابات الكل، وانا اتحدى إذا غير متحزبه يعود الى الرئيس. شو معناتها يعود الى الرئيس؟ إذا كان هو يريد حكومه على مسافه من الاحزاب يمشي للرئيس يحل المشكله. على مسافه من الاحزاب وما حلش مشكله. علاش ما يعملهاش حكومه سياسيه؟ ما هي جريمه حكومه سياسيه. لأنه انا اخترت الحزب الفلاني اني نختار اني نعمل حكومه مستقله عن الاحزاب شيء، اما اني نختار اني نعمل حكومه في قطيعه مع الاحزاب هذا اخترع الدوله. انت رئيس حكومه اليوم، وحكومه مطالب بالعوده للبرلمان في كل مره، كل وين تعمل حاجه مطالب بمسابقه برنامج. ما عندوش البرنامج عندك ألف حق متفق يلزمنا نحكيو فيه. أعطاه بعض الخطوط العريضة في بيان منح ثقة، اليوم نستناو في إجراءات عملية، قطع بعض الخطوات. لكن اليوم الأزمة السياسية من جانفي لليوم تقريبا نصف المدة نتاع اللي عداها هشام البشيشي، وهو يشكو من أزمة سياسية خانقة في علاقة برئيس الجمهورية وفي علاقة ببعض مكونات البرلمان. الدعوة سمعناها أيضا، دعوة رئيس الحكومة هشام البشيشي إلى الاستقالة، سمعناها مؤخرا على لسان حسين العباسي. وكيقول حسين العباسي يمثل موقف الاتحاد العمل التونسي للشغل. كيفاش تقراها الدعوة هذه؟ هاي مش من طرف آخر. أنا في السؤال هذا إجابتي واضحة، بقطع النظر شكون رئيس حكومة، بقطع النظر عن اسمه، وبقطع النظر عن حكومته. في الظرف الحالي أنا ما نراش في حل إذا كان يستقيل رئيس الحكومة. نكونوا أكثر وضوح. خليني نمشي معك أكثر. أنا متأكد ولو حصلت الحكاية هذه تو تشوفوا كلامي باش يكون صحيح ولا. الأزمة مع رئيس الجمهورية لن تنتهي في علاقة بمجلس نواب الشعب، ومهما كانت الحكومة ومهما كان رئيس الحكومة لن تنتهي هذه الأزمة اللي نعيش فيها منذ اليوم الأول إلى يوم الناس هذا، وستتواصل كامل المدة الرئاسية بتاع قيس سعيد. أنا باش نلتقف في كلامك هذا وخلينا نكونوا أكثر وضوح. نعاول على رحاب صدرك في هذا. أنت أشرت ما نتكلمش بالألغاز في بالي. أنت أشرت أنه في صورة ما إذا استقال هشام المشيشي ما فماش ضمانات على انه رئيس الجمهوريه يدخل في صراع جديد مع رئيس الحكومه القادم اللي باش يجي بعد مشيشي. هل تشير ضمنيا الى ضروره انه رئيس الجمهوريه يتفق مع مختلف الاطراف على رئيس الحكومه القادم المقترح، وبالتالي نجم يكون هذه فيها حل للازمه؟ نكونوا واضحين. رئيس الجمهوريه الدستور يسمح له، عنده الحق يعرض الحكومه على ثقه المجلس نواب الشعب، ما هو اب الدستور وما هو حامي الدستور. الدستور يعطيه إمكانية وحيدة في صورة رفض رئيس الحكومة الاستقالة، وفي صورة غياب سحب ثقة من مجلس نواب الشعب لرئيس الحكومة لرئيس الجمهورية أن يطلب من رئيس الحكومة عرض ثقة. فهمت إذا لا اسمعني سي حسونة، في صورة ما إذا رئيس الجمهورية اتفق مع الأطراف، شكون باش يتفق مع مختلف الأطراف المكون المشهد على رئيس الحكومة القادم بعد مشيشي؟ وقتها عاد وقتها فاحنا في حاجة باش نفهموا هل أنه عنده مشكلة مع النهضة ولا ما عندوش، هل أنه عنده مشكلة مع قلب تونس ولا ما عندوش؟ لأنه إذا كان تأكد وعنده مشكلة مع ائتلاف الكرامة ولا ما عندوش، هذوما وزنهم البرلماني سرياض ثلاثة كتل اللي كنت نسمي لك فيهم، واللي حسب ما نسمع وحسب ما نفهم وحسب ما تقولوا انتم اللي رئيس الجمهورية عنده مشكلة معاهم، هذوما عندهم أكثر من 100 داي، ثلاثة كتل. أعطيني كيفاش تنجم تعمل حكومة بدون هذه الأطراف الثلاثة؟ كيفاش باش تعملها؟ بدون أنك تحكي معاهم وبدون انك تتفاوض معهم. اذا كان رئيس الجمهوريه مستعد انه يفتح قنوات الاتصال مع النهضه ومع الكرامه ومع قلب تونس فليكن له ذلك، ويمشي يعمل معهم حوار ويبدل الحكومه ويسحب الثقه من الحكومه، والا يطلب الاستقاله من رئيس الحكومه ولا غيره. اما يخلي يكون واضح. اما انك انت تحب
تعمل الشيء هذا بدين غيرك، هذا مش معقول. كون واضح وصريح، اذا كان طالب منه الاستقاله هي الاستقاله كيش تمر. ما فماش امكانيه اطلب منه يعرض ثقته على البرلمان، صلاحيه اسمح لك بها الدستور، صحيح في الحاله الاولى الكرتوشه الاولى ما تعدلكش والثانيه تستقيل انت كرئيس جمهوريه، يمكن عنده التخوف هذا رئيس الجمهوريه اليوم، هذاك علاش ما يمشيش في المسار نتاع انه يطلب من الحكومه تعرض ثقتها، لكن الدستور واضح في علاقه برئيس الجمهوريه. رئيس الجمهوريه عنده الامكانيه انه يطلب من الحكومه تعرض ثقتها. اثنين، الحكومه مسؤوله فقط امام مجلس نواب الشعب، يفهم الزوز حاجات هذوما ويمارس حقه ويمارس صلاحياته الدستوريه. سامحني، تو النوايا مفضوحه ومعلومه، إلا ما تابش تقعدوا في الازمه هذه. يلا انتهى الوقت، خليك تجاوب في نص مش نقعدوا. انا نعتقد شنو انه الحل؟ خلي يجاوب. انا نعتقد انه الحكومه اليوم قاعده تخدم على روحها بثلاثه بتروا سيلاندر بوش كات سيلاندر ولا بدو متفقين. فما اشكاليه، فما اشكاليه. مجلس نواب الشعب ما عليه كان يقوم بواجبه يخدم على روحه ويسايب عليهم المهاترات، ورئيس الجمهوريه ما عليه كان يقوم بواجباته ويمارس صلاحياته الدستوريه. هي للاسف الشديد انا نسمعوا اليوم. قريت في بلاغ، انا بصراحه معناتها ولينا نتعاملوا مع مؤسسات الدوله بمنطق الركوب على الاحداث. الجمهوريه في باله. انا نسال سؤال برك. انا البارح تفرجت على زميلي محمد عمار في قناه التاسعه يحكي على انه فما تلقيح جايه من روسيا بتدخل من لافروف وفيها كوميسيون. اذا كان يتهم في رئيس الجمهوريه بالكلام هذايا ماذا بينا نفهموه. إذا كان الكلام هذا، لأني أنا 5 أيام التالي زاد البلاغ صادر في الصفحة الرسمية لرئاسة الحكومة يقول أنه هنا أستار اتصال هاتفي بين السيد هشام مشيشي ولافروف وفما تنسيق على مستوى التلقيح والتسريع رئيس الجمهورية صار الاتصال. أنا اللي نعرفه أنه التلقيح في شهر مارس باش تكون بالأعداد أكثر من الطلبات الموجودة والمسجلين. وخرنا برشا صحيح، أزمة عشناها صحيح، لكن إن شاء الله في الأيام القادمة نخرج من الأزمة بتاع التلقيح ونمر إلى ما هو أنفع للناس وما هو أهم. وإن شاء الله الناس تهدي خواطرها شوية وتتحمل مسؤولياتها وتحط ربي في بالها وتغلب مصلحة البلاد وتنسى مصالحها الذاتية وتقدم شوية تنازلات. التنازل من شيم الكبار، والكبار في الدولة 3 ما همش أكثر، ينجموا يكونوا أكثر من هكا مثالش، لكن أعطينا طالبين من ال3 هذوما أنهم يلعبوا دور وكل حد منهم يوخر خطوة إلى الوراء فمش بتتحسن الأمور. إن شاء الله رئيس الجمهورية يكون أذان صاغية لهالدعوات العقلانية ماهيش الدعوات الصدمية. إن شاء الله رئيس الحكومة نفس الشيء، وإن شاء الله رئيس البرلمان أيضا يفهم الرسالة ويعرف اللي راهو دوره، راهو في بعض الأحيان دور رئيسي باش يحل الأزمات، وإذا كان باش يكون هو جزء من الأزمة ولا يزيد يعمق الأزمة يخلي البلاصة لغيره. شكرا لك حسون الناصفي رئيس كتلة الإصلاح. يعطيك الصحة. محمد خليفة رياض شكرا لكم. بعد شوي يكون الموعد مع برهان بسيس في التاريخ وضيفه الليلة عبد الحميد جلاسي القيادي السابق في حركة النهضة. من ثم موعدكم مع جميع فريق التاسعة أسبور وزميلنا عادل بوهلال. صباح الخير ناس الكل.